Jan 15 question 4 بيقول لي points P and Q are at the same height H. يبقى دي نقطة P ودي نقطة Q على نفس الارتفاع. H meters above the horizontal ground. A small stone is dropped from rest at P. يبقى أنا عندي particle هنا اترمت. بعد نص ثانية بالظبط a second small stone is thrown vertically downwards from Q. وفي نقطة تانية هنا أو في particle تانية أو stone تانية اترمت من هنا. يعني خلينا نفترض إن مثلا دي هتاخد تايم T1 عشان تنزل تخبط الأرض. أوكي؟ كمل السؤال وبعدين نكتشف إن الاتنين هيوصلوا الأرض في نفس الوقت. فإيه علاقة ده بده؟ لو ده بقاله T1 وده نزل بعده بنص ثانية وهيوصل الأرض في نفس اللحظة، يبقى المفروض يكون T1 plus half ولا minus half؟ minus half. عظيم. نكمل السؤال. Half a second later a second small stone is thrown vertically downwards from Q with a speed. خلينا متفقين إن دي vertically downwards فتبقى negative 7.35 عشان عكس ال assumed positive direction. Given that the stones hit the ground at the same time, find the value of H. خلاص احنا حته ان هما دي hit the ground at the same time ديت استخدمناها في ان لو دي هتاخد تايم T1 دي هتاخد تايم T1 minus half. بالنسبه للبارتيكل P اليو بزيرو، التايم T1 الاكسلريشن due to gravity negative 9.8 وهتنزل negative H. الاس بتاعتها negative H. Q نفس السيناريو، اليو بتاعتها negative 7.35. الاكسلريشن برضو acceleration due to gravity ده free fall. والاس negative H بس بقى التايم هنا مش هيبقى T1 هيبقى T1 minus half. ايه العلاقة اللي تربط الأربعة دول ببعض؟ وهي نفس العلاقة اللي هتربط دول ببعض برضو. S equal UT plus half AT square. يبقى negative H هتساوي 0 minus ال 4.9 T1 squared. هنا negative H equal، هي بس دي هتطول شوية بس خد لها space بس. negative H هتساوي يلا U في T يبقى negative 7.35 ده اليو في التايم اللي هو T1 minus half plus half AT squared يبقى minus 4.9 اللي هي half ال 9.8 في T1 minus half all squared اللي هو التايم بتاعي squared. ممكن يا جماعة اخد دي اعوض بيها هنا مطرح ال H ديت على اساس ال H بتاع الكلام ده، يبقى هنعمل solving two equations simultaneously فهتبقى negative 4.9 T1 squared is equal to negative 7.35 T1 وبعدين هنا 7.35 times الهاف هتبقى positive، negative مع negative تبقى positive 3.675 minus ال 4.9 ونexpand دي بقى T1 squared minus مش محتاج اضرب هاف في التو خلاص هي T1 كل ده plus الكورتر ندخل negative 4.9 هنا وهنا وهنا يبقى negative 4.9 T1 squared equal negative 7.35 T1 زائد 3.675 minus 4.9 T1 squared plus 4.9 T1 minus 1.225. طيب ده سوري ده هيروح مع ده تمام. وبعدين negative 7.35 plus ال 4.9 يبقى 2.45 T1 هنا equal 3.675 minus 1.225 2.45 برضو فهنجد ان T1 ب1 second فاذا كانت T1 ب1 second يبقى ال H بكام؟ عايز ال H اصلا ناخد دي نعوض بيها هنا تبقى 4.9